الحمد لله الذي يغفر الذنوب ويقبل التوبة، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. وقال في موضع آخر: توبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. حضرت رئيس الاحتفال المحترم وسادتي الأجلاء وأساتذتي الأعزاء، إني أريد أن ألقي بين أيديكم خطبة عربية يسيرة سهرة حول موضوع التوبة في هذا المجلس المبارك، فأرجو من الحاضرين المستمعين جميعا أن يلتفتوا إلي. عباد الله، إن الله تعالى خلق الإنسان وخلق الجنة والنار وخلق كل شيء زوجين، فبعث الله هذا الإنسان إلى العالم لأن يمتحنه كما ذكر في التنزيل العزيز: خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. فقد أمر ببعض الأمور للقيام بها ونهى عن بعضها للاحتراز عنها. إنه أمر بالصلاة والزكاة والحج والصيام وما إلى ذلك من شتى أمور، ونهى عن الكفر بالله والشرك وعقوق الوالدين وشرب الخمر والميسر والزنا والكذب والسخرية والبهتان والنميمة وغير ذلك من الأمور الأخرى. أيها العباد، عندما يتمثل الإنسان بهذه الأمور الإلهية ويقوم بواجباته ويؤدي وظيفته فيسر الرحمن ويدخله في فسيح جناته، وعندما يعرض الإنسان عن الله تعالى وطاعته وعبادته ويرتكب الذنوب والمعاصي وشرب الخمر والزنا ويغتاب أحدا فينزل الله تعالى سخطه عليه ويدخله في النار التي تطلع على الأفئدة. فيا أيها المسلمون، قد آمنا بالله وبالأنبياء والملائكة والكتب المنزلة والقدر خيره وشره، فيلائم لنا ألا نقترف الذنوب والمآثم وألا نميل الطرف إلى الشرك والكفر والوثنية والزنا وشرب الخمر. أيها الإخوان، يجب علينا أن نتوب من هذه الذنوب المردية والمعاصي الهالكة الحالكة، لأن الله تعالى يقول في كتابه الباقي القرآن الكريم بصيغة الأمر: توبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وقال في موطن آخر: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. والنبي صلى الله عليه وسلم أيضا يصرح بهذه الحقيقة في حديثه بأنه يقول: يا أيها الناس توبوا إلى الله واستغفروه فإني أتوب إليه في اليوم 100 مرة. ونقل عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والله إني لأستغفرن الله وأتوب إليه اليوم أكثر من 70 مرة. أيها العباد، إن النبي صلى الله عليه وسلم يتوب كل يوم أكثر من 70 مرة، مع أنه غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، فما بال هؤلاء الرجال الذين يذنبون كل يوم وليلة أكثر من 70 مرة؟ إننا نذنب كرات ومرات في يوم واحد ولكن لا نميل إلى الله. إننا نرتكب الكبائر ولكن لا ننقطع إلى الرحمن الذي يفرح عندما يتوب العبد أشد فرحا ويسر عندما ينصرف العبد إليه غاية السرور. أيها الإخوان، التفتوا إلى فرح الرب الكريم وقت توبة العبد المنيب. توجهوا إلى الله، سارعوا إلى التوبة، سارعوا إلى الرحمن الرحيم الذي يقول في القرآن المجيد:
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. في التوبة نجاح، وفي النجاح رضوان من الله تعالى. وبذا أختتم حديثي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.